السلام عليكم، معكم الدكتور بن سليمان اسماعيل. بزاف ديال الناس عندهم مشاكل ديال العويجاج في السنان، بزاف ديال الناس عندهم تراكبات بين السنان، السنان مزاحمين ودايرين لهم العويجاج، décalage بين الفكين الفوقاني والتحتاني، سواء زايد بزاف سواء راجع للور. فهاد الناس هادو كاملين الحل الوحيد اللي عندهم هو انهم يمشيو يديروا التقويم ديال الاسنان. ولكن هاد l'orthodontie ما فيهاش نوع واحد les bagues اللي كنعرفو كاملين، فيها بزاف ديال الانواع، فيها اربعة ديال الانواع. هاد الاربعة ديال الانواع، اول واحد هو اللي كنعرفو كاملين، هو التقويم بالداك les brackets المعدنيين اللي كنشوفو فاش كيضحك الواحد كنشوفو عنده les brackets والسلك راكبين. Alors هادوك les brackets كيجيو بالمعدن، كيركبوا وحده وحده في كل سنة حتى السنان اللورانيين ديال الضراس. فهادوك les brackets كيركب فوق منهم واحد السلك اللي كيحاول ي consolider داك السنان ويجيبهم في واحد l'alignement، في واحد الاستيفا اللي خصها تكون فيها السنان. فالتقويم en général من بعد واحد الدراسات كيديرهم الطبيب على la radio وعلى التصاور وعلى ال profil ديالك، تيقدر ي décider انه واش يحيد الضراس ولا ما يحيدش. ديك هادشي كامل تيدار من بعد الدراسات. فمن بعد ما كنديروا ديك الدراسات كنحطوا ديك les brackets اللي قلت لكم. هاد les brackets l'avantage ديالهم هو انهم الطبيب ديال السنان ديالك تيقدر يتحكم في كل سنة بوحدها، يقدر يعرف ويقدر يحدد واحد المدة فاش غادي يخدم ديك السنان وي aligner هم. بعض المرات تيتعطل داك le traitement لانك انت بعض المرات تتكون ما تجيش rendez-vous ديالك، اولا تيكون عندك مشاكل ديال بعض المرات ال bracket كيطيح. هادو من المشاكل ديال هذا التقويم. من المشاكل الاخرى هو ان بعض المرات يقدر ينقلب ضدك هاد les brackets الا ما كنتيش كتحك سنانك bien sûr، لان هاد les brackets شنو كيوقع هو ان الماكلة كتوحل بيناتهم. خصك تحك سنانك الا بغيتي تحكم مزيان في واحد 6 7 دقائق بين les brossettes وبين الشيتا السنان اللي كبيره. donc انت اللي داير les bagues معرض لواحد المشكل هو تسوس الاسنان. من بعد ما غادي تحيد داك les bagues، الا ما كنتيش كتحك سنانك كما خصو، راه سنانك كتضيع فيهم كاملين، وغادي يوقع لك واحد المشكل هو ان خصك تقتل السنان العرق وخصك تغلفهم. donc من الاحسن الا ما كنتيش عوال وماشي engagé في التقويم ديال السنان، فاما دير واحد التقويم واحد اخر اللي غادي نهضروا عليه في التالي، اما ما ديروش وخليك بسنانك هكاك. انا النصيحة ديالي هي هذه. فالتقويم الثاني هو نفسه ب les brackets معدنيين، ولكن ما كيجيش باين. علاش؟ لان كيجي راكب من اللور ديال السنان. التقويم من المشاكل ديالو هو انه اللسان ديالك تيبقى ي déranger مع les brackets. كان ديال السنان تيكون صعب ملي تيكونوا القدام. فهاد le traitement ب les bagues اللور تيكون صعيب شي شوية وما كيدارش بزاف، ما كيدارش بزاف لان فيه مشاكل بزاف، ولكن تيجي esthétique وما كيجيش باين. الا كنت انت engagé وباغي تصوب واحد التقويم اللي سريع ولكن ما كيبانش وتطلب بزاف ديال الوقت ديال الحكام، فتنصحك بهذا التقويم هذا. التقويم الثالث هو التقويم اللي بحال الاولاني، كيجيو القدام ولكن c'est des brackets ماشي معدنيين، des brackets en céramique، كيجيو بويض، وداك السلك حتى هو ما كيجيش باين لان داك les brackets اللي كيجيو لاصقين كيجيو في اللون ديال السنان. donc c'est le même principe، نفس ال concept، غير هو بيض في لون واحد اخر. ولكن كاين واحد الفرق بينه وبين التقويم الاولاني، هو ان داك التقويم الثاني ديك la céramique تتكون ماشي solide وماشي قوية بحال ال métal الاولاني. donc السنان ما كيكحزوش بواحد la facilité، السنان كيكحزو في واحد المدة اطول من المعدن. donc le traitement كياخذ الوقت اطول من المعدن bien sûr، وهذه حاجة عاديه. وبالنسبة للطبيب، الا كنتي كتمشي لعندو souvent، راه sûrement راه الطبيب بعض المرات كتهرس له ديك ال bracket céramique لانها fragile على ال métal، وبعض المرات كطير، بعض المرات فيه مشاكل بزاف. فالتقويم هذا مزيان الا كنتي engagé ومتبع مزيان النصائح اللي تيقول. رابع تقويم هو التقويم اللي تيهضر عليه كلشي دابا واللي كيتسمى ب Invisalign، alors que هو سميتو les gouttières invisibles، les aligneurs invisibles. هاد Invisalign علاش تسمات Invisalign؟ كلشي تعرفها ب Invisalign لان Invisalign هي la première marque américaine، laboratoire américain اللي صوب هاد ال Invisalign واخترع هاد التقويم، هو اللي معروف بهم في العالم. ولكن دابا ظهروا بزاف ديال الشركات اللي مزيانين، عندهم اطباء مزيانين، les orthodontistes، واللي اخترعوا واحد les marques ديالهم، فكلشي مزيان. والنصيحة اللي نعطيكم هي انكم تسولوا على ديك la marque. وتسولوا على الطبيب اينا marque كيستعمل، وتسولوا اصلا واش الطبيب c'est un orthodontiste ولا طبيب ماشي اخصائي في التقويم ديال الاسنان. هاد les avantages ديال التقويم هو انه كيجي شفاف، كيجي transparent، ما كيبانش في الفم. وعنده واحد l'avantage واعر واحد اخر، هو انك تقدر تحيدو فاش كنت تاكل، وفاش تسالي تحك سنانك، تاخذ راحتك، تحك سنانك rapidement بالطريقة اللي خصها تحك، وكترجع داك les gouttières. La durée de port ديالو هو ان خصك تلبسهم من 22 ساعة على 24. Donc هاد les gouttières فيهم بزاف des avantages، ولكن تيكون السعر ديالهم شوية طالع بالنسبة les bagues الاخرين. نتمنى نكون شرحت مزيان انواع ديال التقويم. À la vidéo prochaine، السلام عليكم.